نعطيها لمواليها. ما تضربش لجيبك؟ لا. علاش؟ ما نقدرش. 100 مليون. واخا تكون انت 200 مليون. الله يا ربي على الجواب. لا، ما نقدرش. مثلا الا عطاها لك شي واحد، عطاك واحد 100 مليون. اشنو صدق عليا؟ مثلا عطاها لك، شنو تقدري ديري بها؟ صدق عليا. وحلال. بالحلال. طبعا. نشدها. غتشديها؟ اه، نشدها. واش غديري بها؟ داكشي اللي خاصني غنديرو منها وغنصدق منها. شنو غادي ديري فيها؟ وندير منها دويره. وندير منها ونعطي منها لوليداتي اللي خاصهم شي طويمي بيه. ما عندكش دويره خالتي؟ وعلى قد الحال في العروبيه. اييه. ديري بها؟ ديري بها شي طوموبيل؟ لولادي، ما انا فات عليا الكار مشى. باقي الحياة. لا صافي، تشوفها لهي. شنو اخر؟ صافي. شي حجه ان شاء الله. واي شي حجه ان شاء الله، لا يحرم منها شي مسلم، لا كانت حلال. وطبعا حنا كنهضروا بالحلال اخالتي، حنا الحرام ما عندناش معاه. شنو اخر ديري بها؟ صافي، الحج. الدار، شري لوليداتك. صافي، داكشي اللي خاصني صافي. وهانتي ساليتي 100 مليون الاولى، اش غديري؟ صافي، داكشي اللي بغيتو درتو. صافي. صافي، اخر موت. وسميتو تقدك 100 مليون باش ديري هادشي كامل؟ قدني قدني، ندير دويره على قد الحال، ناخذ انا دويره رخيصه وغنشري ولادي ثاني شي قوايبي بلا لولدي تا هو رخيصه. وفين كان سميتو 100 مليون غتقدر انها تقدك في كلشي، يعني تغير لك الحياة ديالك؟ قدني قدني، اقول لي. غتقدك. قدني. فين كتسكني؟ في العروبيه. فين دوار؟ الربعين. هنايا في بير جديد. شنو هي الامنية ديالك خالتي؟ الامنية ديالي شي حجه وصافي، مع وليداتي تنموت، صافي، هادشي اللي كاين. غادي ندير منها حاجة زوينه. شنو هي؟ اولا غنمشي سفر نحج منها، وغادي نعشر منها اللي ما عندوش غادي نعطيه ونعطيه على الدراوش. هذه هي اللي كاين هو هذا، وفي الاخر اللي كاين هو. شحال غادي تاخذ من 100 مليون باش دير هادشي اللي قلت؟ كيفاش شحال غناخذ منها؟ شحال غتاخذ زعما؟ واش 100 مليون كاملة غدير بها؟ لا لا، غنحط منها ونهز منها شويه، وكل مرة ناكل منها شويه. عادي. ولا سالت؟ ملي غتسالي ديك الساعة غنخدموا ثاني. ترجع الخدمة. غادي نرجعوا للخدمة. صافي، ترجع ثاني. ماشي مشكل، المهم نعشرة منها. 100 مليون كافياك باش انك تدير هادشي كامل؟ ما قادانيش. خصك كثر. خصني كثر. شحال خصك؟ تقريبا نديروا 200 مليون. طماع كبير انت. لا بزاف، انا بحال هاك، اللي ما عندوش قلت لكم. اذا فيه يعطيه يعطيه عليه. حنا غير كنسولوا. عرفت. ما تعرف الخير فين كاين. انا صحابكم دابا عطوني 100 مليون. وحنا ما كرهناش ماشي نعطيو. مشكل. الله يسر لك دابا أخويا. المشكل اللي كاين هو هذا، اللي ما عندوش بنادم كنعطف عليه، اي واحد دريوش اذا فيه يعطف عليه. اما دابا كاين اللي عنده فلوس وما كيصدقش. شوف، اللي ما كيعطيش من القليل ما عمره يقدر يعطي من الكثير. هاد خونا هذا الثاني حسيت به، سبحان الله العظيم، من هضرتو حسيت به كذاب، عرفتو كذاب ومصرحت. ما يمكنش هذا كيلقى 100 مليون، الله لا حن في شي واحد. ما كرهناكمش حتى نتوما تخليو لنا في les commentaires ديالكم، الا لقيتو 100 مليون شنو تقدروا ديروا بها، ولا واش هذه 100 مليون واش قادرة انها تبدل لكم حياتكم للافضل. وكي غادي نكون وصلنا للاخر ديال la vidéo. عافاكم ما تنساوش ال like ديالكم، les commentaires et ال partage كيف ديما. ال partage ما ال partage ما ال partage، لانه بهذا ال partage هذا هو باش كتدعمونا حنايا، باش كنقدروا اننا نوصلوا لبزاف ديال الناس في الفيسبوك. ونشوفكم في فيديو جاي ان شاء الله، تهلاو.